تفكروها، راهي ما يراه حد، ما يتفكرها حد، كان انت تفكرت. انت تفكرت وجيت زرتها التلفزة. بالحق راه. ما يجيكم حد. مشينا حد معاهم اول مرة راه التلفزة اللي عملي تو 48 عام 49 عام. اول مرة راه التلفزة هنا في جبنيان. احنا جيناكم باش يشوفوكم هما مش نعم. احنا جينا لجبنيانه باش الناس تتذكرها. اما التهميش موجود، التهميش باش الرئيس يتذكرها. ايوه رئيس الحكومة تتذكرها. نعم. السيد والي صفاقس اللي قريب هوني في حومتك، نحن السيد والي صفاقس. صفاقس مش قاعد تعطي فينا في حقنا اصلا، تابعين احنا صفاقس مش تعطي فينا في حقنا. جبنيان هذه كانت تلم 32 مشيخه. نعم، من اكبر الريف جبنيان هنا. تاريخ كبير جبنيان، تاريخ كبير معناها موجود، تاريخ الشيخ عاشور وتاريخ برا بالكونيك هذا، تاريخ نضالي كبير. هي تاريخ نضالي، هي تاريخ نضالي عندنا هنا، تاريخ نضالي.